أصوات الحروف. أكتب أرسم أ أو إ بطريق بطيء به بو بي تهاني تقرأ تأتي هذه أصوات الحروف. ثور ثائر ث ثي جمل جائع جه حنة حمد ح حو حي هذه أصوات الحروف. خروف خائف خ خ خي دل وجرهم د د دي ذرة الذي ذ ذ ذي هذه أصوات الحروف. ربي رحيم ر ر ري زرع زايد ز ز زي سلام عليكم س س سي هذه أصوات الحروف. شمس تشرق ش ش ش صديقي يصلي ص ص صي ضباب حولي ض ض ضي هذه أصوات الحروف. طرق طارق ط ط طي ضف نظيف ظ ظ ظي علمي عالي ع عو عي هذه أصوات الحروف. غواص يغوص غ غ غي فريق فائز ف ف في قرآن بقلبي ق ق قي هذه أصوات الحروف. كتاب كبير ك ك كي ليمون ليلى لا لو لي ماء زمزم ما مو مي هذه أصوات الحروف. نملة نشيطة ن نو ني هدف هادي ها هو هي ورقة وردة و و وي هذه أصوات الحروف.